البنات، هذه هي la carte كي دايرين جداد مع les poissons، les salades هي باينين وكلشي باين، كل واحد يمشي على قد. اوبا. سير على الله. دابا كي غندهن شكرا، الله يحفظك الحبيب، شكرا. وحنا هنا غادي خاوية هربات لشي هاكي غادي اسمعينا. انا كندورو هنا في بلاصة، هاي هاي هذا مسكين اللي دفعناه ومشات له البوي ديالو. واخا، الله يحفظك، شكرا. راه بقينا واحد. الله اكبر، بقينا واحدين هنا تندورين في بلاصتي. شاد له. الله اكبر، الله. وحنا هنايا، الله يحفظك، الله يكبر بك، شكرا. والله ما حال بوضع، شكرا، الله يحفظك. قد تنطلع. الله اكبر. وحنا عاوتاني هنا. انا قربت اخدش. سير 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 سير. أوه. أوبا. هاد الزيت مالي شكون اللي حاضر؟ هلا هلا سيدي لوا الوزير يهداكم اللي حاضركم. هلا هلا سيدي لوا سيدي لوا هلا قولي لوا سيدي لوا انا وانت ويا ضرب اللي به الحريده. هلا هلا سيدي لوا هلا هلا سيدي لوا هلا هلا سيدي لوا هلا هلا سيدي لوا سيدي لوا هلا هلا قولي لوا هلا هلا سيدي لوا السيدة مالي شكون اللي حاضر؟ هلا هلا سيدي لوا هلا هلا سيدي لوا الشوية طلب اللي بالحليبة. فاطمة البنينة، فاطمة البنينة، فاطمة البنينة، فاطمة البنينة، فاطمة البنينة، فاطمة البنينة، شكرا، فاطمة البنينة. صراحة l'animation واعرة اللي دايرين هنايا. دابا انا غادي شي فيديو ما تدخلها. راك فيديو اخويا، شي فيديو اخر من غير هذا راه ما كاينش اخويا. دابا انا طالعه باش غادي نهبطو من دوك les toboggans. Animation خطيرة الصراحة، تيبقاو حتى 8 ديال العشية. دابا هادي يلاه 5 واقيلا شي حاجة. واش بدا خصك طاكسي باش تطلع لينا. الله العظيم. باتري 9% عباد الله. بغيت نمشي باش نجيب ال batterie لاخر في la chambre. La carte بغيت حطيتها حدا التليفون مبغاتش خصني نمشي حتى la réception باش نجيب la carte اخرى. يلا سير دغيا جي عاود. Donc البنات كيف ما قلت لكم هذا هو la piscine privée، هذا ديال على حساب الناس اللي في l'hôtel. تا هو راه كبير، دايرين هنايا فيه les activités، دايرين هنا البينغ بونغ راه تيلعبوا هذاك الراجل هو ولدو، وهنايا دايرين هذا فليتشات. يلا البابجي يلا. اويلي هاكا هاكا نشوف انا. لا ضرب يدو. هكاك النبل. الله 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 بابجي. هذا عار بزاف، غارق هذا بزاف بزاف. Non ما تصوتش ماما. راه البرد اخويا. هاش من جا السخون، منين جا السخون اخويا، منين جا؟ شوف عرفتي واحد المنظر هذا بالظلام، شعلوا الضو في la piscine، عرفتي واحد المنظر هائل. تبغيه. صوروا التفرن. السلام عليكم. صورة. الله يسمح لنا منك، راكي جالسة في بيت النار. هنايا فين كيصايبوا هاد الخبيز ديال التفرن، تيجي خاطر على مسيراتهم. هي السيدة اللي كتصايبو مسكينه، فيها واحد الحرارة عندها هنا راه ما يمكنش. تبارك الله عليك، الله يخليك صحيحتك. هنايا كاينين الطواجنات، تبارك الله شحال ديال الطواجن ما شاء الله والطنجيه. السلام عليكم. الشرا ديال الفركوس تبارك الله ما شاء الله. السلام عليكم. لا طواجن. وعليكم السلام. شفتوا تبارك الله هنايا المحل هنايا كبير، عندهم واحد espace كبير بزاف وفيه بزاف ديال les stands، كل واحد باش مختص. كاينه المجزرة وتتهزوا اللحيمه الا بغيتو دابا الشوايه تدوها الشوايه اللي صورت لكم. كاين بلاصة الطاجين عاوتاني، تفرنوت هنا كيصايبوا ديك السيدة عندهم خاطر. وهنايا كاينه القهيوه، هاد البلاصة هادي كاينه قهيوه فيها l'espace راه كبير بزاف، راه حيت الناس الدنيا عامرة مبغيتش نصور لكم، فهمتي؟ كاين اللي ما تيبغيش يشدوا الكاميرا. كي قلت لكم هذيك هي المجزرة، les stands وحده من اللي هما اللي وريتكم قبيلات. هنايا المجزرة كتاخذوا اللحم اللي بغيتو ولا saucisse ولا، المهم تبارك الله بحال كله موجود، كلشي زوين، وكديوها للشوايه. سميتو كاين طواجن، كاين طنجيه، كاين كلشي. كما تنجيو لمراكش الصراحة ضروري تنجيو ناكلو هنايا شي نهار، المهم يا اما غدا ولا عشاء ولا هذا، عندهم ماكله زوينة. ودابا نصور لكم la carte اللي عندهم. خدينا دابا حنايا هنايا المفور، الدجاج مفور عندهم واعر دايرة وداكشي بحال ديال الدار. وشفنا طاجين ديال السكيلو، حيت كل واحد غادي ياخذ بوحدو. خدينا طاجين ديال البكري، هذا غادي يشوف لنا واش وجدوا الطواجن، حيت الطواجن ديال الصباح كيطيبوا تيتكا. كي قلت لكم الطواجن ديال الصباح تيطيبوا للغدا، يعني كيتلقاهم سالا، وتيطيبوا عاوتاني تينصبوا وحدين اخرين ديال الليل العشاء. المهم كل ديما الماكلة طرية بصراحة تبارك الله. عرفتي شحال ديال البشر اللي خدام هنايا ما شاء الله، داكشي زعما bien organisé النقا وهذا، وماكله طرية وماكله زوينة. وراه ما دايراش اشهار، لحقاش لقيت بزاف ديال الانتقادات في الفيديو ديال المطعم ديال طنجه، لقيت بزاف ديال الانتقادات. انا خوتي لقيت اللي مشيت انا لقيت الحوت طريف داك المحل، عجبني ال service عجبتني الماكلة، درت فيديو من حقي فهمتي. تلقيت بزاف ديال الانتقادات يقولوا لي وانت حيت دايرة الاشهار دايرة هذا. انا ما دايرة لا اشهار لا والو، ما شاده حتى ريال لا من عند هذوك لا من عند هذوك. فاش نمشي شي بلاصة و déjà واكله فيها ومجرباها وكتعجبني الماكلة ديالها كنصور فيديو وكنحطو داكشي تيخصني انا. الناس تدخل تتنتقد ما عارفين حتى شي حاجة، ما عارفيني واش بصح دايرة اشهار ولا ما دايراش اشهار ولا نمشي تدخل تيرمي لك الهضرة هكايا، ما حشومه فهمتي. وحتى لو كان كاع نكون دايرة اشهار داكشي تيخصني انا، داك فهمتي، انا حره في راسي. ولا درت اشهار غندير اشهار لشي حاجة اللي بصح جربتها وعرفت ماكلتها كيفاش دايرة، سواء magasin ديال الماكلة سواء magasin ديال الحوايج ولا اي حاجة فهمتي. الا جربت واحد البلاصة وما عجبتنيش ماكلتها راه غادي ندير فيديو وغادي نقول شنو كاين وشنو كاين، ولا ما غاديش نصور كاع. donc شكونوا واضحين في هذه النقطة هذه، واحد ما يبقاش يدخل عند الناس وينتقد ويقول راك مخلص راك داير اشهار راك داير هذا. وحتى لا درت اشهار بصحتي وراحتي، انا دوك الناس ما درت لهم لا اشهار لا والو. تنهضر على المطعم ديال طنجه حقاش دخلوني بزاف الانتقادات، انا دوك الناس ما درت لهم لا اشهار لا والو، ما شدت حتى شي ريال ومخلصه فلوسي. داكشي اللي كليت كامل اللي شفتو في الفيديو كله مخلصة انا بفلوسي، وفين ما مشيت تنخلص، ولحد الان مازال ما عمرني درت الاشهار لشي حد. وكي قلت لكم حتى ولو كان غندير اشهار الا ما كنتش نجرب هذيك الحاجة سواء ماكله سواء حاجة اخرى ما غاديش ندير ليها الاشهار، ولا غادي ندير اشهار لا كانت بصح ديك الحاجة زوينة وغادي نحط فيديو عليها. donc هادشي اللي كاين، نتسناو الماكلة تجي ونصورها معاكم. البنات هادي هي la carte اللي دايرين، petit-déj، les boissons، كاين les salades، طنجيه، هادو les gourmands ديال فريكيس. المهم راه les prix باينين وكلشي باين، وكل واحد تيمشي على قد جهدو فهمتي. انا تتعجبني الماكلة ديالهم هنايا صراحة الله. ماكله تتعرفوا شنو كتاكلوا، surtout اللي عنده الوليدات الصغار وداكشي كتعرفوا شنو كتاكلوا. هذا هو. الخبيز ديال تفرنوت يلاه جابوه. اللي اختار نتسنى الطاجين، انا نقول لك نتسنى الطاجين صافي، يجيبوا غير الدجاج دابا، الدجاج يجيب الله يحفظك. تبارك الله غزال. قلنا هكا نقطع طريف باش يبان الخبيز كيفاش داير. بعدا يلاه حطاتو، يلاه خرج من الفران، عرفتي غزال غزال تبارك الله، بحال الشفنج داير. هذا هو الدجاج، انا راه نسيت وديت خدينا منه طايب زبيده. البنات بغيت نصور لكم طاجين ونسيت البنات والله العظيم، ولدي ناض وسمعتني عامرة وتلفت تنقلب عليه. المهم عرفتي الطاجين راه واعر، هذا ديال نص كيلو تبارك الله راه كبير، حنايا راه ثلاثة الناس وتفهمنا والله ما قدينا نكملوه. المهم هذا هو الطاجين اللي خدينا ديال بالبرقوق والبصله، اللحم طايب زبدة. نوريكم حطيت هنا في الطبسيل باش نصور لكم طايبه. بقيت كندير التليفون بدون هذا اللي كنصور لكم. المهم البنات اللي بغى يجي لهاد البلاصة ديال فريكيس، هاد المطعم ديال فريكيس، راه الطريق اللي كدير لا تاكركوست، وهنا الوزيريه، يعني donc هنا الوزيريه تتبقى لتحت، تتوصلوا لهاد الجامع، كتطلعوا مع الطريق هادي كاين تما ال rond-point، غير هنا نيت كديروا rond-point ترجعوا باش تدخلوا لهنايا البومبا. donc هذا هو l'adresse، يعني باينة من وزيريه كتزيدو نيشان، راه حدا وزيريه même pas 2 دقائق، لا دقيقة ما كاملاش. وهادشي اللي كاين. المهم راه خليت لكم كلشي في la vidéo، ودابا غادي نتحركوا ان شاء الله، غادي نمشيو نضربوا دوره في ساحة الفنا. يا ويلي جا الفردي مدهب حبه حبه، يا ويلي جا صبرتم السيري وحدو القدام، ضربون الشلابه بغيتو دابا، وعاودي بركيش وكيجري قدام. قدر الله وما شاء فعل. كيف ما شفتوا كنا هابطين نضربوا دوره في جامعتنا، 3 ايام ما خرجناش من l'hôtel. النهار اللي خرجنا وقعنا هادشي، اللهم لك الحمد على كل حال. هادشي كان مكتاب من عند الله انه غادي يوقع، الحمد لله اللي جات في الحديد وما تجيش في بنادم، كلشي كيعوض الله، والحمد لله اللي داز كلشي بسلام. لحقاش ولدي كان راكب اللور وحنا واقفين في stop، والسيد مول الكوتشي ما لقى ما يشد في العودان، صافي غادي بسرعة حتى دخل الطوموبيله من اللور. كي تشوفوا هرس الدجاج، واللي زاد اكثر هو انه ولدي كان راكب اللور، والدوره باش دار تيلقى العودان في وجهه ما فهم والو، عرفتي تيغوت ربي اللي خلقو. والحمد لله، الحمد لله على لطف الله، اللهم لك الحمد على كل حال. ما عرفناش شنو كان غادي يوقع وشنو حيدات علينا هاد l'accident هادي. كان هذا هو النهار الاخر ديالنا في مراكش، يعني سالا ال séjour ديالنا في مراكش. donc تلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي في مدينة اخرى. ما تنساوش ديروا j'aime و abonner للقناة ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد. شكرا للمتابعة، وشكرا للناس الزوينين والكومنتات الزوينين. تهلاو فراسكم.